دلونا على حجه هون اسمها فطوم، فبدنا نفوت نشوف شو وضع فطوم، يا بناكل قتله يا بتربح معنا. قربوا. اذا عصبت بقول هو بعدين ما كنا نقرب. حجي فطوم، حجي فاطمة، ايوه تعال نشوف تكون نايمة. مرحبا حجي، هيدي الكهرباء ما في 5 ساعات، بدك تدفعي فاتورة الكهرباء هلا او بنقطع لك الساعة. وبلدية، نحن مع بعض كهرباء وبلدية، وفي عليك ضبط ممنوع وقوف لسيارتك. تفضلي يا حجي ظهري لعنا. ايه تعي عم ظهره معها عصاية، انا حدعس عليك ظهر. ظهرت الحجة. مرحبا يا حجة، كيف صحتك؟ في بدك تطلع قتلة. معقول ما له 15 يوم كهرباء. فاتورة كهرباء 300 دولار كمان. ايه يقطعوها يشيلوها، شو بدي فيها؟ هي مقطوعة، هي عم تجي الكهرباء، مش عارفك عم تجي، عرفتيني انت او لا؟ لا لا، نحن برنامج بنحذر العالم وبنربحهم برمضان. كيف صحتك؟ شو هالابتسامة الحلوة؟ الحمد لله. ايه هنا عم بيجيبوا الكهرباء ساعتين بالنهار. بس ايه بس ساعتين، وبيجوا بياخذوا من عنا اخر الشهر 100 دولار و80 دولار و70 دولار. عشو؟ ايه عشو عفراز، شو عشو؟ بدنا نحذرك حزيرة وتربحي معنا. تكون هوينة. ايه تكوني هوينة؟ ايه. اي اتقل، كيلو القطن او كيلو الحديد؟ مش اكيد الحديد. طبيعي الحديد اتقل من القطن، القطن خفيف، كيلو قطن وكيلو حديد ما بالعقل يعني. ربحتي معنا حجة، تفضلي، ما في شيء من قيمتك. بدك شيء؟ خير يا رب. هلا بالنسبة للزبط، عليك زبط انت بالسيارة، بنرجع نحن بنشوف شو بنعمل. يلا bye bye.